السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في قناه جنات. اليوم ان شاء الله غندير لكم شي جديده كما العاده في متناول جميع الناس. واليوم ان شاء الله غندير لكم هادو فخيضات ديال الدجاج بالخضره او في صينيه في الفرن او هكا فلاطه في الفرن، يعني فخاد ديال الدجاج او لي كويس في الفرن. إذا ان شاء الله بمقادير ديما بسيطه، ما نحاولش نطول عليكم الفيديو. ان شاء الله بمقادير بسيطه متوفره في اي بيت. كنتمنىكم تدعموني قناه جنات بلي لايك بطبيعه الحال، واللي ما تابوناش اتابونا في لاشين. ومرحبا بالجداد ومرحبا بالقدام في القناه ديالي. اذا ان شاء الله نبداو بالمقادير. هنايا 3 الحبات ديال البطاطا اللي قطعتهم انا هكا مربعات كبيره، وحاولت نسلقهم غير شويه، ماشي تيدخلهم، نخليهم هكا شويه باقيين، ماشي تتهرى بطاطا، غير تكون هكا باقا شاده راسها، يعني غير يدخلها شويه ديال الطياب لان باقي غتدخل في الفرن. يعني عندي 3 الحبات، ديما كونتيتي ديال المقادير على حسب افراد الاسره. اذا ان شاء الله هنا كما قلت لكم 3 الحبات ديال البطاطا اللي قطعتهم مربعات كبيره وسلقتهم شويه في الماء والملحه، غير يدخلهم شويه ديال الطياب وغنوقفوا بطبيعه الحال السلق ديالهم. اذا ان شاء الله هنا عندي حبات ديال الفلفله خضراء حمراء صفراء اللي متوفره عندكم، اللي قطعتها انا دوائر هكذا، وحبه ديال المطيشه اللي غنقطعها هي دوائر، وبصله خضاريه انا كتعجبني. البصله يمكن لكم ما ديروهاش، انا البصله كتعجبني والوقيته ديالها هذه، علاش ما نستغلهاش ونديرها. وعندي هنايا لي كويس اللي ديجا انا فورتهم قبل، فورتهم مع شويه البنات الثومه والزعتر، راه فيهم باقي شويه ديال الزعتر والملحه بطبيعه الحال. فورتهم باش حيد منهم بطبيعه الحال قبل، راه حنا غسلناهم مزيان بالماء والملحه والخل، تغسلناهم خليهم يقطروا، عاد فورناهم بالملحه تتحيد منهم البنات ديك السوريه. كما شفتوا انا البنات هنا عندي صغار، يمكن انني نضيفهم مباشره راه غيطيبوا في الصينيه ديال الفرن. انا من الاحسن تفوروهم، علاش؟ باش تحيد ديك السفوريه، عرفتي كيطيح منهم من تحت غز السفوريه، النيت ديالهم كطيح ما كتبقاش نهائيا، وكيدخلوا هكا شويه طيب، وكتجينا القضيه سهله دغيا كتوجد، وما كنتسناوش انهم انت يطيبوا كلا خصنا نبداو نقلبوهم انت طيبوا. اذا هنا راه طايبين عندي كما قلت لكم، انا فورتهم مع الثومه والزعتر وشويه الملحه وحيدات منهم نهائيا. ديك السوريه صراحه كيجيو لذاذ، من الاحسن يتفوروا، انا وجهه نظري من الاحسن يتفوروا، اللي بغى يديرهم مباشره يديرهم. هنايا عندي عصير ديال الحامضه اللي عصرته، وعندي هنايا شويه ديال الحامض مصير، عندي هنايا السكنجبير، شويه ديال التحميره او بابريكا، والملح والخرقوم والبزار وعفوا القزبور حبوب، قلت لكم الكمون حبوب، القزبور حبوب، وبودره ديال الثوم، وقشره ديال الحامضه، قشره ديال هاد الحامضه، والقزبر المعدنوس بطبيعه الحال مقطعين رقاق. وهنايا غنخلي انا هاد الثومات، لان انا هنا درتي بودره ديال الثوم، لان انا غنضيف انا هاد الثومات خليتهم غنضيفهم، غنحيد لهم هاد القشره ديالهم ونضيفهم. ان شاء الله كنظن ان المقادير واضحه. بطبيعه الحال الزيت راني نسيت ما حطيتها، غنجي نحطها زيت الزيتون فقط، اللي بغى يدير زيت المائده يديرها، انا من الاحسن كنفضل غير زيت الزيتون. اذا ان شاء الله المقادير كنظن انها تكون واضحه. نبداو ان شاء الله بالطريقه. اذا ان شاء الله نبداو بالطريقه. في اناء هكا نديروا المقادير بطبيعه الحال. عندي عصير ديال الحامضه كما قلت لكم هو الاول، خاصنا نشربلو دوك لي كويس ديالنا. غندير هاد الحامض مسير وهذا يجي لذيذ، وندير هاد التوابل كامله، تحميره وسكنجبير، قشره ديال الحامضه والخرقوم وشويه ديال الملح، غير شويه لانني ديجا راني ملحاهم، والبزار والقزبريات وبودره ديال الثوم. غنحاول نجلف هاد الثومه كما كتشوفوا، نجلفوها اللي فورنا، حيد لها القشره ونرميها. ندير 2 ضروس هنا لان عندي بودره ديال الثوم، وغندير بطبيعه الحال الربيع مقطع، وغنخلي واحد شويه تسيل من الفوق، وغندير زيت الزيتون كما قلت لكم، وغنخلط هاد الشرموله ديالي كما قلت لكم. غنخلط هاد الشرموله ديالي اللي بيه نزيد شويه ديال مطيشه الحب كيزيدها نكهلو، اللي ما بغاش ما يزيدش. غندير شويه ديال الماء، وغنحاول نجيب دوك الكويس
الكويس ديالي نخشيهم هكا لان فيهم الزعتر. اللي بغى يزيد عشا موسم يزيدها. انا راه ديجا فورتهم بالزعتر يعني بلا ما نزيد. نحاول نخليهم هكا يشربوا هاد الشرموله ديالهم. قلبوهم هكا مزيان شربوا هاد الشرموله صراحه كيجيو لذات. جربوهم. نخليهم تقريبا اللي بغاهم يجيو احسن نخليهم ليله كامله. اللي ما زربانات خليهم على الاقل واحد نص ساعه كيشربوا هاد الشرموله. واحد نص ساعه حتى راهم طايبين يعني ما يخافوش انه على الوقت راهم طايبين. خليهم واحد نص ساعه يشربوا وندوزو باش نصاوبوا الصينيه ديالنا ان شاء الله. كما قلت لكم راني خليتهم باش يشربوا لي واحد نص ساعه حتى هما الثاني اللي غنضيف. يعني غناخذ واحد الصينيه اللي كتدخل الفرن يعني الحجم اللي بغيتو. غنديروا فيها بعدا اولا شويه ديال زيت الزيتون وغندير ديك البصله خضاريه. نقولكم ديروها بصله صغيره الا متوفرش عندكم. تبارك الله راه لقيتها هذه يعني كاينه موجوده. نديرها من تحت صح كتجي بنينه فيها. كما قلت لي ما كيبغيهاش ناكلو ما يديرهاش. وناخذ دوك الحبات ديال البطاطا اللي ديجا سلقت شويه يدخلهم شويه حتى بالملحه. نفرشهم في التحت. نحاول نستفهم. فنقرب الكاميرا شويه. نحاول نستفهم هكا ونستف هاد الفلفله حتى هي. نجيب واحد المص نقطع هاد المطيشه حتى هي نحطها. انا خليتها بالقشره ديالها كتعجبني هكا في الفران في القشره ديالها هكا. انا المطيشه غتطلق الماء هي والبصله اللي هكا. دور هكا نخلي الوسط نديرو فيه لي كويس. كما قلت لكم غنخليها مصوبه الصينيه ديالي عليه غير يرقدوا مزيان هاد لي كويس ديالي او افخاد ديال الدجاج يتشرملوا ليا مزيان. فهذيك تقريبا واحد نص ساعه نخليهم انايا حيت مزروبه. كما قلت لكم يمكن لكم تخليهم حتى ساعه اكثر او ساعتين بحدهم هما كيبقاو في ديك الشرموله. ملي كنسمعوا شرموله يعني خصنا ترقد او خصنا اننا نخليوها فيها باش تشرب. اذا انا ما عنديش الوقت. انت عرفتوني راه بنتي كتجي تغدى او كندي لها الغدا. اليوم غنجيبها تغدى معايا. اذا ان شاء الله كما قلت لكم هذوك لي كويس خصني نخليهم واحد نص ساعه ونستفهم هنايا بطبيعه الحال. ونضيف عليهم داك شويه ديال الربيع مقطع وخويط ديال زيت الزيتون وندير لهم ورق ديال الطبخ وندخلهم للفران على بوطه مهيله ونخليهم يطيب. كلشي طايب تقريبا. انا مطيشه والفلفله راه ما كياخذوش الوقت دغيا كيدبالو دغيا كيهبطوا هما ولا البصله. غير يتعلق ليا مزيان هادشي. وكما كتشوفوا هنايا راه ما دايره لا قوام لا والو لانني ملي غنحط هاد لي كويس ندير فوقهم ديك الشرموله اللي بقات لان الشرموله تبارك الله راه كاينه مزيان. كما قلت لكم خليوهم يترقدوا تقريبا واحد نص ساعه الى اكثر ونرجع معكم من بعد. نهضر البنات نسيت ما قلت لكم انكم خصكم تضيفوا ملعقه ديال صوص ديال الصوجا. ها هي البنات صوص ديال الصوجا نسيت ما قلت لكم ضيفوا ملعقه صغيره حتى كتجي صراحه رائعه فيها. اللي ما متوفرش عندهم ماشي مشكل. وملعقه ديال لا موطارد البنات عفوا لا موطارد نسيتها البنات ما قلتها لكم. كنعتذر مره اخرى. درتهم البنات راه كيجيو لذاذ. انا غير نسيت ما حطيتهم قبيله. ندير واحد الملعقه ديال لا موطارد. الصراحه كيعرفتوا لا موطارد كتواسى خصوصا مع الدجاج كتجي رائعه. وملعقه ديال صوص ديال الصوجا هي كتجي غزاله. واللي ما عندوش ما يضيفش ماشي مشكل. ونعاودو نخلطوهم
جديده صراحه. اذا كما قلت لكم ملعقه ديال المطرد وملعقه ديال صوص الصوجا. الا ما متوفرش عنده صوص ديال الصوجا ما يديرهاش، ماشي مشكل، صراحه كتجي لذيذه حتى هي في الدجاج. اذا ان شاء الله كما قلت لكم راني مخليهم الصراحه كيرقدوا في هذه الشرموله ديالهم. انا غنخليهم تقريبا غير نص ساعه وغنستفهم هكا في الصينيه اللي استفت معكم قبيله، ان شاء الله نتلاقاو من بعد. كي قلت لكم البنات من بعد ما دازت نص ساعه انا غناخذ هاد الكويس ديالي غنحاول نستفهمها على الطريقه فوق هاد الخضره اللي استفت معكم قبيله. كما تشوفوا على هاد الطريقه كاينين طايحين شي طريفات حطهم شي طايب طاحوا فيه الطريفات ديال الدجاج. اذا غنحاول نزيد هذا تقريبا هاد شويه ديال الماء، نصف كاس، ما كاينش كاع نصف كاس، ربع كاس. من قبيله راه درنا نصف كاس تقريبا نطفيو نديرو هذيك الشربوله ونحاول نديرها فوق هاد الخضره. عرفتوا الخضره راها ما مشرملاش، قلت لكم راه غتشد لكم هذيك الشرموله ديال الكويس. وغندير زيت الزيتون بطبيعه الحال من الفوق تجي فيه غزاله ديك البلديه، وندير داك شويه ديال الربيع اللي بقى ليا هكا نزين نرش به. ما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل. صيفيه وغناخذ ورق ديال الطهي، ورق ديال المطبخ، غنحاول نلبسو بهذا اللقطه بهذه الطريقه. الاحسن ديروا بابي كويسون لانه اكثر صحي من بابي الومنيوم. انا ما كنصحكمش نهائيا ديروا بابي الومنيوم فوقو، او ديروا هكا بابي كويسون عاد ديروا فوقو بابي الومنيوم باش تثبتوه مزيان، ودخلوا الفران على نار مهيله بطبيعه الحال والفرن يكون سخون وتخليهم يطيبوا. انا كلشي تقريبا طيب، غير تهبط لينا شويه ديك البصله وديك المطيشه والفلفله ونخرجوهم ونقدمهم لكم بالصحه والراحه. كنتمنى الوصفه ديال اليوم نال الاعجاب ديالكم ودعموا قناتي بلي لايك وان شاء الله نتلاقاو مع الشكل النهائي. شوفوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الصينيه ديال الفرن ديالنا. صراحه كتجي لذيذه وغزاله وكتجي صراحه بنينه. كنتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم وغادي تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. ودعموني بلي لايك بطبيعه الحال وتابوناو في لاشين ديالي ودعموا